يوم 12 الشهر السادس 1990. 90. 12/6 برج الجوزاء. برج الجوزاء دائما بس واحد يقعد وياه ساعة يحس نفسه يعرف عنه كل شيء، لكن هو غلطان، يعرف الا القشور. عميق برج الجوزاء بطبعه، لكن بسبب ابتسامته، بسبب بس سخيف البرج هذا. ليش؟ يا اخي انا ما تكره نفسي من الازدواج، يعني الازدواجيه. هو عنده شخصيته، عنده شخصية قوية وشخصية طيبة جدا. انا اكره نفسي، اقول الله يساعد الناس شلون يتعاملون وياي يعني. بالعكس محبوب. لا مش شفت الا ورا شوية يصير فديك. اي هو شنو هاي السر الازدواجيه؟ ها؟ لكن برج محبوب، برج المشاهير وبرج اي.